نرحب بكم وشكرا اخويا القامات العالية واللي ناضلت في الميدان الحقوقي والانساني على مدى معناها سنوات وسنوات المشي على الجمر. يا خويا شرفتونا بزيارتكم الطويل ومرحبا بكم. الله غالب فما ناس ما تعرفش ما نلومهمش، فهمتني؟ ان شاء الله معنا فرص اخرى تصير محاضرات ويعرفوا الاشخاص هذوما والناس اللي حياتها عداتها تناظر في الميدان الحقوقي والانساني. هذوما الناس كانوا ما يجيبوش يروحوا لتونس. على كل احنا في جيناتنا ماناش مستورد. قرن بالضبط 100 سنة 1911 الاخوان الليبيين جو هنا طردوهم الطليان وجو في نفس وجدودنا رحبوا بهم وقبلوهم في ديارهم، ما عندنا حتى مشكلة، هذوما جيراننا. و 1914 1915 كيف كيف دخلت فرنسا لتونس وناس تهجروا ومشوا للشرق. احنا مالينا عاشوا في الشرق 12 عام رجعوا عام 27. هذه حاجة طبيعية بين الجيران. اذا اخوي بارك الله فيكم على زيارتكم ويعناتكم اخويا والابواب، وعندنا ياسر تشكيات وتظلمات ونواقص في الجهة يا خويا تنبلغوها لكم ووصلوها على مستوى اعلى شوية ان شاء الله ما يقولوا حلول. مانيش عارف بكري تحقيق ما نحبش نعقب ياسر، فما ناس تحكي عن الباب الكبير وباب الصغير، مش عارف شكون اللي يقيم معناها باب كبير ولا باب صغير، على اي اساس هذاك باب كبير؟ الساعة نهار 9:14 وقت طلعنا ونحيناه التجمع هذوما ياسر وجوه تو تكلم الكبير والصغير مش موجودة، غايبة تماما، مش موجودة مش موجودين، لا فايده بيزادوا على الناس المنافقه، ناس سنوات الجمر تمشي على الجمر وتحت على الجمر، ونعرفوا بعضنا واحد واحد، الناس كلنا نعرفوا بعضنا بدون مزايدات. فهمتني؟ على كل message صغير نحب نعدوه يا خويا. احنا عندنا ياسر ابناء واولادنا سنين ما راحوش لتونس، ديارهم اعطوها لخويانا فيهم، ما نجمش يجي بطبيعته بيروح في ال vacances بيخرج من الدار اجلوا حتى المروحة اجلوه، معناها قال لك ما نروحش سنين داري عطيتها للعائلة الليبية ما نجمش نروح، خلي دار الاخ ليبي ان شاء الله ربي يفرج عليهم. عندنا مشاكل كبيرة في ستاغ الماء والضوء، معناها مشكلة كبيرة يعني في ناس تجي فاتورة هم اخويا متعودين بالاستهلاك، climatiseur يمشي 24 ساعة، الضوء ما يطفوش، مشكلة راهي توصل 200 و 220 دينار. يعني في مشكلة صغيرة ما نحبوش نولوا في ازمة، ما نحبوش الازمة هذه. توصية بالله وزارة الصناعة ووزارة الفلاحة على مستوى السوناد يعاونونا في الملف هذا اخويا. والجهات الكل راسله والناس نقولوا مثلا عامله ودنا عروسنا، معناها مشكل ما نحبوش داخل رمضان ان شاء الله تكون الاعانات نوعية. نحب على استقالة الدولة، استقالة الحكومة، استقالة تامة. الهلال الاحمر على المستوى الوطني مستقيم، وخيال هنا على المستوى الجوي عاملين مجهود بعلاقاتهم الشخصية، عاملين مجهود كبير. البيروقراطية الخايب الميت نتاع المنظمات الدولية، تعرف ايش تعمل؟ تبعث لتونس، من تونس يبعث للاقليم في القاهرة، والاقليم يبعث لجنيف، الجنيف يبعث لنيويورك. شوف ال circuit تعمل ومن بعد يرجع نيويورك جنيف، معناها حتى تزيد عائلة لازم تعدي ال circuit كامل، معناها روتين. حتى كان تجي اعانه بروتين مغلق ورتيب ويتعب العباد. وشكرا على الزيارة وخوي مرحبا بكم وشرفتونا.